إذا من الأسباب السعال أو القحة. أولا أمراض أو المرض. أسباب القحة أول السعال مرض السل. مرض السل أو تدرن الرئوي من أسباب نعم، أو سببه التهابات الحلق والبلعوم بسبب فيروس أو بكتيريا. ثالثا أمراض جهاز التنفسي، القصبات والتهاب اللوزتين. قد يكون نتيجة التدخين أو غبار ومواد الكيميائية في الغرفة أو المنطقة. خامسا أسباب اضطراب المعدة. نأتي الآن إلى مضاعفات السعال. مضاعفات السعال أولا قد تسبب ألم في الصدر والبطن. ألم في الصدر والبطن abdominal and chest. abdominal and chest. ثانيا من المضاعفات السعال هو من المضاعفات السعال سل البولي
بول أو بول يطلع أو تخرج سلسلة بول عند السعال، يعني يضغط على جهاز البولي. قد تؤدي نوبات من السعال إلى الإغماء أو فقدان الوعي. في حالة سفير مؤقت، فقدان الوعي المؤقت. رابعا وأخيرا، تؤدي إلى الإرهاق الجسم. إذا المضاعفات السعال: أولاً ألم في الصدر والبطن chest and abdomen، سلسلة بولي عند السعال أو يضغط على الجهاز البولي، جهاز البولي عند السعال. عندما يكون هنالك سعالاً تخرج البول. نعم. ثالثاً نوبات في السعال تؤدي إلى إغماء وفقدان الوعي المؤقت في حالة السعال الشديد. رابعاً تؤدي إلى إرهاق الجسم أو تعب الجسم وضعفه. نأتي إلى علاج السعال. نأتي إلى علاج السعال. أولاً علاج السعال بالأدوية. أولاً علاج مسببات السعال، يعني أن يجب علاج أسباب السعال إن كان بكتيرياً أو فيروسياً أو إصابة بالسل أو الالتهابات القصبات اللوائية والجهاز التنفسي بشكل عام. ثانياً نأتي إلى استخدام شراب أو الحبوب أو كبسولات المضادة الحيوية، مضادات حيوية، مثل كفليكس أو الأموكسلين، أمبيكلوكس وغيرها من المضادات الحيوية حسب جسم المريض، أو شرابات كشراب ضد السعال أنتيتوسيف. ثالثاً أو علاجه بالأعشاب. سوف نشرح هذه النقطة. نعم. إذن هذه كان علاج بشكل سريع وبسيط. نأتي إلى علاجه بالأعشاب. علاج السعال بالأعشاب، لدينا أولاً علاج بالأعشاب. أولاً مغلي العرعر، عشبة عرعر، مغلي عشبة العرعر 3 مرات في اليوم. حبوب عرعر، مغلي حبوب يعني يكون حبوب على شكل في 3 مرات في اليوم. مغلي الفلي. ثانيا مغلي
الفلية، فلية. عند استخدام، ثالثا عند استخدام، عند أو تناول أو عند تناول القسط الهندي يخفف من السؤال. رابعا مغلي جذور القراص. القراص مفيد جدا لكل الأمراض. هذا القراص أو القريص، مغلي جذور القراص مفيد جدا للسعال. نعم. إلى خامسا، سؤال شديد قصب أو عصير قصب. عصير قصب، عصير قصب زائدا ليمون مفيدة في هذه الحالة. نعم. سادسا، حليب زائدا عسل. سابعا، فلفل أسود زائدا العسل. مفيد في هذه الحالة. ثامنا، شراب زنجبيل أيضا يخفف من السؤال. استخدام. تاسعا، الزعتر مفيد، أو المحلب. أيضا المحلب، محلب أيضا مفيد. أكل نعناع ومشمش وليمون. وعاشرا، مسحوق حلبة زائدا عسل. ولدينا علاج بالأعشاب أكثر من لدينا علاج السؤال بالأعشاب 40 أو 45 طريقة بالأعشاب. شرحت لكم 9 أو 10، وهذا كافي في هذه اليوم. هنالك مستحلب خمان الأسود، رأس الهر، مستحلب رأس الهر زائدا عسل، وأيضا جذور جراب الراعي لمعالجة السعال، مستحلب أو المغلي جذور جراب الراعي. وهنالك طرق أخرى وأنواع يعني والوصفات كثيرة. وكذا شرحت لكم السعال، أسبابه ومضاعفاته وعلاجه بالأعشاب.
وشكرا لكم. كاميران أحمد.